مع السلامة ومرحبا بكم أخويا ولا أختي في الحلقة الثانية على قناتكم MJ Production. نتمنى كان عجبتكم الحلقة تعاونوني وتعملوا جيم ولا كومنتير وتبارتاجيو الفيديو وبالطبيعة أبوني للشان. في حلقتنا اليوم باش نحكيو على البارتيكل تكست افكت اللي يعطينا ترايلر تحفون على الاخر كما تشوفوا في الفيديو هذا. باش نعملو ترايلر كيما الكيك نمشيو نحلو الافتر افكت، وبالطبيعة اول حاجة نعملوها نيو كومبوزيشن، نسميو الكومبوزيشن بالاسم اللي نحبو عليه كيما تشوفوا. نختارو فريم ريت بالاوبسيون اللي حشنا بها، نمشيو للديوريشن نختارو قداش نستحقو الوقت للفيديو وننزلو على اوكي. نمشيو نعملو نيو سوليد ونسميوه باللي حشنا بيه ونختارو الكولور بلاك وننزلو اوكي. نمشيو لإيفي ونلوجو على gradient ramp ونجيبوها للسوليد في الرامب شيب نحطو radial ramp، وبعد نمشيو للستارت اوف رامب نحطو قيمتها 540، وبعد نمشيو للاند اوف رامب ونحطو قيمتها 1920 فوا 1440 ونكليكيو على سواب كولر. وتو نرجعو نعملو نيو سوليد نسميوه وننزلو على اوكي. بعد نمشيو للإفكت ونختارو سيموليشن ونحطو CC Particle System 2. في البيرث ريت نختارو قيمتها 1.5، وفي اللونجيفيتي نختارو قيمتها 1.3. بعد نمشيو للبروديسور نمشيو للبوزيشن ونرجعوها إلا 200. بعد نخليو الفيديو في الزيرو وننزلو على الكرونومتر الصغير ونقدمو الفيديو مثال للسيغون 3 ونرجعو للبوزيشن نحولوها ل 2250. ونمشيو للراديوس إيكغيك ونرجعوه للزيرو. وطو نمشيو للفيزيك في انيميشن نختارو تويرلي، وبعد نمشيو للفيلوسيتي ونحطوها 0.3، ومن بعد الجرافيتي نرجعوها للزيرو، والريزيستانس نرجعوه لل10. وطو نمشيو للبارتيكل في البارتيكل تيب نرجعوه ل3 بوليغون. في الاوباسيتي ماب نحطوها فيد اوت شارب، وفي الديف كولر نختارو اوريجين تو ديف، وفي الترانسفيرت مود نختارو سكرين، ونجمو نبدلو الكولر من اوبسيون ديف كولر كما تشوفوا. وطو نمشيو نعملو نيو سوليد نسميوه وننزلو على اوكي. ونمشيو للإفكت ونلوجو على اللانس فليرز. في الفلاش سنتر نرجعوه لل 960 في 540، ونمشيو لللانس تيب ونختارو 105 ملم برايم، وفي الكلارز برايتنس نحطوها 15%، ونمشيو للمود ونختارو اد. وطو نحلو السوليد ونمشيو للترانسفورم كيف نحلو بارتيكل ونمشيو للإفكت ونحلو CC Particle System 2 ونتعداو للبروديسور نكليكيو على Position ونمشيو للإديت ننزلو على الكوبي ونرجعو للبوزيشن نتاع الفلارز ونمشيو للإديت ونعملو باست وتولي عنا الريزلتا كي هكا. وطو نرجعو للفلارز ونحلو إفكت لانس فلارز ونرجعو القيمة نتاع البلاند ويف اوريجينال لل100 وننزلو على كرونومتر وننزلو على كنترول الفلاش جوش
ونختاروا الوقت اللي حشنا بيه ونرجعوه للزيرو، وبعد نمشيو نعملو كليك دروات بالسوري وشيفت، وكيف كيف ننزلوا على كنترول مع البوتون دروات وننزلوا على الايقون هيكي، ونرجعوا لاخر الفيديو نرجعوا قيمتها للمية. نمشيو تو نلوجو على كيرف ونحطوها في فلاس، ونمشيو للشانل نردوه ريد ونعملو الرجلاج اللي يساعدنا. ونرجعو نعملو نيو سوليد، نختارو الكولر وايت ونحطو اوكي. ونعملو نيو تكست ونعملو له الرجلاج اللي يساعدنا ونكتبو اللي حشنا بيه. نسيليكسيونيو السوليد الابيض والتكست ونعملو لهم بري كومبوزيشن. ونمشيو نعملو نيو سوليد ونسميوه وننزلو على اوكي. ونمشيو للإفكت سيميوليشن ونختارو CC Particle System 2. في البريف ريت نردوه 100، وفي اللونجيفيتي نردوه 10. في البروديوسر نمشيو للراديوس X ونردوه 250، في الراديوس Y كيف 220. وفي الفيزيك عنا velocity نحطوها 0، وفي الديركشن نعملوها 0 فوا 100. نمشيو للبارتيكل تيب نختارو تريبوليغون. في البير سايز نختارو 0.28، وفي الديف سايز نختارو 0.71، وفي السايز فاريشن نحطو 100%، في الاوباسيتي ماب نحطوها فيد ان، وفي الكولر ماب نحطوها اوريجين تو ديف، وفي الترانسفور مود نختارو سكرين. سامحوني في الفاريشن نحطوها 50، وفي الديف كولر نختار الكولر اللي يساعدنا. نجيب السوليد تحت الكومبوزيشن، نمشيو للتراك ميت نحولوهم من ناون لليوما انفيرتد ميت ونعملو لهم بري كومبوزيشن. نجيبوه فوق الباك جراوند. وتو نمشيو للبارتيكل بوليغون ننزلو على كنترول دي، ونمشيو للبارتيكل ونرجعو الكولر ماب للبير تو ديف، ونرجعو الكولر ابيض، و opacity ماب نرجعوها كونستانت، وماكس opacity نرجعوها 100%، وفي الترانسفير ميد نخليوه سكرين. ونعملو نيو سوليد ونختار الكولر ابيض وننزلو على اوكي. نمشيو للإفكت نلوجو على linear wipe ونمشيو للوايب انجل ونحطوها إلى 90، ونرجعو الترانزيشن كومبليشن لل100%، ونختار الوقت وننزلو على الكرونومتر ونخدمو كيما هكا. تبع معي. وطبعا نحط البارتيكل والسوليد في بري كومبوزيشن. وفي التراك ميد نحطوها من نون الالفا انفيرتد ميت. وهيك نكونوا كملنا. ان شاء الله كان عجبتكم الفيديو، نتمنى تعاونوني بسبسكرايب وجيم وتبارتاجيو الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.